السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بومكنا. اليوم باذن الله غادي نتحفوكم بواحد التحفة فنية لهاد الفيلا هذه اللي فيها trois faces، ما شاء الله تبارك الله، بمواصفات عالية لا من الداخل ولا من الخارج ديال هاد الفيلا هذه. اذا بدون مقدمه كثيرة مشاهدينا الكرام، الصورة واضحة والشاشه واضحة اللي قبالتكم مشاهدينا الكرام، ديال واحد الفيلا اللي فيها ثلاثة الواجهات. l'entrée ديالها كما تشوفوا هي هذه، كذلك تجزئه حي اناسي 3، تجزئه معروفة في مدينة مكناس، قريبه للديكاتلو، قريبه لل supermarché، بالنسبة للناس اللي ما تعرفوهاش خارج الوطن او خارج مدينة مكناس. هذه الفيلا هذه اللي تتمتاز بثلاثة الواجهات مشاهدينا الكرام، تتمتاز بثلاثة ديال المستويات، يعني la cape، المستوى الاول، المستوى الثاني والسطح. هادشي كامل ان شاء الله غادي تعرفوه معايا في هذا الفيديو هذا مشاهدينا الكرام، وكذلك غادي تعرفوا معايا المستوى يعني ديال la qualité de la finition اللي تتوفر ما شاء الله عليها هذه الفيلا هذه الممتازة في نفس الوقت. اذا نخليكم مع هذه الصورة مشاهدينا الكرام الواضحة ديال هاد la finition اللي قلت لكم على برا، وكذلك la finition ديال هاد الجريدة هذه اللي دايرة كلها على الفيلا 3 faces. اذا ممكن دابا نعطيكم معلومات ديال المساحة. معلومات ديال المساحه، المساحة 301 في الارض، المساحة اللي مبنية 117، يعني في مساحة اللي مبنية 117 والمساحة 301 كاينه عندنا في الارض اجمالي اللي داير عليها السور كامل. وتتشوفوا معايا يعني هنا الجرده ما شاء الله تبارك الله، وممكن الانسان غادي يقول la piscine، هذا ما اختارش انه يدير la piscine، ولكن ممكن دير la piscine فين ما بغيتي، خصوصا في هذا le coin هذا مشاهدينا الكرام. اذا هذا الفيلا هذه مشاهدينا الكرام من بين الفيلات الممتازة حاليا للبيع في مدينة مكناس. وبهذه الزاوية كما تتشوفوا مشاهدينا الكرام عندنا ثلاثة الواجهات وعندنا trois sorties، يعني عندنا الخرجه من هذا الباب هذه، وعندنا les balcons، وهادشي كامل غادي تشوفوه بالتفاصيل مشاهدينا الكرام. البالكو الخرجه الاولى هي هذه مشاهدينا الكرام، والخرجه الثانية اللي كما تشوفوا هي هذه، وكذلك عندنا الخرجه يعني الرئيسية او الدخلة الرئيسية هي l'entrée اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام، وعندنا بلاصة الكراج اللي كما تتشوفوا هي هذه. اذا بزاف ديال المواصفات نقدر نذكرها نقدر ما نذكرهاش، ولكن اللي غادي نستطيعوا ان نذكروا المساحه، الثمن والمواصفات كاملة غادي تشوفوها معايا في الفيديو ديال هذا العرض الجميل جدا اللي في مدينة مكناس. بطبيعة الحال الناس اللي تيسولونا من كازا، تيسولونا من الرباط، وتيسولونا كذلك من مراكش ومن جميع المدن الجميله، حنايا بمدينة مكناس عندنا شقق وعندنا فيلات في المستوى الرفيع، وعندنا حرفيين اللي تيبدعوا باش يعطيونا واحد المستوى رفيع جدا مشاهدينا الكرام. اذا مشاهدينا الكرام، بالنسبة للعرض ديال هذا اليوم، عرض تيمتاز فيلا، نذكر انها تتمتاز بمساحة 301 اللي داير عليها السور اللي مبني 117. اذا ان شاء الله دابا غادي تكتشفوا معايا المواصفات الرائعة اللي داخل هاد الفيلا هادي، واللي كما تتشوفوا راه عندنا la qualité ديال الرخام وعندنا la qualité الصباغه الباسطه اللي معروفه، زائد هاد التحجريت اللي مزوق بها يعني هاد الفرصاده هادي، وزائد لداخل عندنا الصباغه بلاتينيا، عندنا ال galaxy بالنسبة للرخام ديال الكوزينه، وعندنا بزاف المواصفات اللي تشوفوا جميلة جدا، زائد يعني الحفاظ على هاد الجرده هذه الجميلة اللي مبنية تقريبا هاد الفيلا من 2014. اذا في l'entrée تتشوفوا عندنا تبارك الله الدريجات اللي ممكن فين ما واليتي كما تنقولوا ممكن تطلع، وعندنا l'entrée تبارك الله بهذا الخشب هذا اللي ما شاء الله كما تتشوفوا معايا. هنايا كاينه واحد l'entrée. قبل ما نبداو مشاهدينا الكرام l'entrée، غادي نوريكم الفرصاده اللي عندها واحد البالكو الاطلاله ديالو panoramique اللي تتشوفوه مشاهدينا الكرام، هو هذا اللي غادي نطلعوا ان شاء الله وغادي تشوفوه مباشرة من عين المكان. اذا بقاو معايا اكثر باش تشوفوا التفاصيل ديال الفيلا الجميلة وكذلك الثمن. بطبيعة الحال غادي نعطيه لكم حتى الاخير الفيديو باش تشوفوا واش هاد الفيلا تستحق هاد الثمن ولا ما تستحقش، وكذلك قابل للنقاش. اذا مشاهدينا الكرام تبارك الله عليكم، هنايا عندنا الدخلة الاولى، كما ذكرت ان عندنا هنايا ثلاثة الدخلات او ثلاثة الخرجات. الدخلة الاولى هي هذه. هنايا من غادي ندخلوا مشاهدينا الكرام غادي نلقاو الباب ديال الخشب ديال l'entrée ديال الرئيسيه، الصالون المغربي بطبيعة الحال. والحاجة الاهم هي هذه المفاجاة ديال هاد ال cheminée اللي ما شاء الله تبارك الله مخدوم على حقه وطريقه، installé وخدام، يعني عاطي واحد اللمسة تقليدية وعاطي في نفس الوقت واحد الديكور جميل جدا كما تشوفوا. لا بالنسبة للسقف. تحجريت، ولا بالنسبة للديكور ديالو اللي عاطيه واحد الامتياز جميل جدا بالنسبة le coin اللي داير هنا مشاهدينا الكرام. وهذه الجليسه هذه، نذكر بان خمسة ديال الكاميرات ديال المراقبة اللي تيتحكموا فيهم هاد الناس هذا، installés مع التلافز و installés مع هاد ال PC اللي تشوفوه هنايا في l'entrée. وكذلك هنايا عندنا في هذا المستوى هذا عندنا صالون كبير، يعني صالون مغربي ديال الضياف. وعندنا مباشرة هنايا عندنا هاد ال séjour هذا اللي كما تشوفوا بهاد ال cheminée اللي خدامه واللي فيها l'installation برا. ان شاء الله غادي نوريها لكم فين كاينه. اذا غادي ندخلوا باش نشوفوا شنو كاين في هذا المستوى. زائد هذه الغرفة هذه مشاهدينا الكرام، الا شفتوا البيبان كلهم في حاله جيده، اللون الاسود. وكذلك هنايا كما تنقولوا غرفة المعاش اللي تتشوفوا انها دايره، وكذلك فيها يعني مواصفات ديال الصباغه qualité مزيانه وكلشي مازال جديد تقريبا. وكذلك غادي تشوفوا معايا بزاف المواصفات اللي كاينين بالنسبة les toilettes، les vasques اللي تشوفوا مازالين بجوده عاليه. وهنايا الصورة واضحة امامكم مشاهدينا الكرام. هنا تيبقى لنا يعني الحمام اللي غادي تشوفوه معايا، زائد الطواليت بلديه. وكذلك غادي تشوفوا معايا كذلك هنايا كاين بزاف. هنايا عندنا الدوش كما تلاحظوا، ال douche بال vasque ديالو. هنايا كذلك طواليت اللي رومية زايده، زائد déballage اللي كاينه فوق هاد كما تنقولوا الرفده اللي تتستغل تتولي déballage فوق les toilettes. عندنا الكوزينه الاولى، حيت في هاد الفيلا هادي مشاهدينا الكرام عندنا جوج cuisines، كما تنقول كوزينه الصيف وكوزينه البرد. بالنسبة اللي هنايا عندنا هاد المستوى، الكوزينة تبارك الله كبيره، كاين هاد الجليسه هادي فيها تبارك الله هاد الرخام هذا وفيها هاد الاطلاله هادي. و l'avantage الكبير ان فيها واحد الخرجه للجرده، ما شاء الله واحد الفصاله زوينه، فيها واحد الفصاله اللي تتخرج direct للجرده. مثلا كما قلت لكم كاينين ثلاثة ديال الخرجات، هاد الخرجه هذه اللي تتخرج خاصة من الكوزينة للجرده، وكذلك الكراج ديال كما تلاحظوا ديال الطوموبيل ديال هاد الفيلا هذه اللي كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام مباشرة معكم. اذا هنايا مشاهدينا الكرام تنبقاو في المطبخ. المطبخ كما تشاهدوا مازال في حله جديدة كما تشوفوا. ودابا غادي نذكركم بالخرجه اللي كاينه بالنسبة للخرجه الثالثه. اذا كما تشوفوا هذه l'entrée الثالثة اللي ذكرت لكم بالنسبة لهذه الفيلا هذه. اذا حتى هي تتدي بالنسبة للدروج للجرده، حيت جميع les entrées تيمشيو للجرده، وكذلك les sorties للجرده كما تشوفوا تتشاهدوا. يعني انا قلت لكم ممكن الانسان يزيد واحد la piscine وممكن يتدار وباتساع كبير مشاهدينا الكرام، حيت عندنا فيلا ب trois faces. اذا قبل ما نطلعوا للفوق غادي نشوفوا la cave ديال هذه الفيلا هذه اللي غادي تشوفوا معايا مواصفات كذلك زويونه، وغادي نعطيكم les détails عليه. اذا كما تشوفوا مشاهدينا الكرام، الهبطه ديال الدروج والطلع ديال الدروج كلها inox. هنا عندنا مشاهدينا الكرام كما تشوفوا الهبطه تتستغل الانسان هنا بزاف الحوايج. عندنا من بين هاد الهبطه direct تنشوفوا الكوزينه. كوزينه كما تشوفوا مشاهدينا الكرام بجليج وبالرخام اللي galaxy كحل كما تشاهدوا. ودائما تنبقاو في واحد الحاجة اللي نقيقيه و l'installation نقيقيه، جميع les accessoires اللي تشوفوا معايا. كذلك مشاهدينا الكرام كاين هنايا toilette douche، مواصفات اللي نفسها اللي كاينه مشاهدينا الكرام في toilette douche اللي الفوق. وكذلك تتبقى لنا غرفة مشابهة للفصاله اللي كاينه الفوق في المستوى الاول، وهذا المستوى الارضي يعني la cave مشاهدينا الكرام اللي تتشاهدوا معايا. تيبقى هنايا واحد le terrain اللي كما تنقولوا صالون، وعندنا هذا le style هذا اللي عجبني حتى انا بطبيعة الحال، بحال جليسه دايرة اللي هنايا كاينه هنايا تقريبا واحد الدرجة اللي فيها واحد 15 سنتيمتر اللي عطات يعني الفرق ما بين واحد الجليسه séjour دايرة والصالون كما تتشوفوا قبالتها. اذا هذا المستوى الارضي اللي فيه بطبيعة الحال غرفة وغرفه في المستوى الاول، وغادي تشوفوا معايا ثلاثة الغرف في المستوى الاعلى ب les balcons. هادشي كامل ان شاء الله غادي تشوفوه معايا مشاهدينا الكرام. وغادي دابا نطلعوا باش نشوفوا المستوى الثاني والثالث، وكذلك المستوى الثاني اللي فيه الغرف، والمستوى الثالث خلاص اللي فيه السطح. اذا هنايا شفتوا معايا la cave اللي فيه المطبخ وفيه صالون وفيه غرفة وفيه كذلك جليسه séjour. هنايا المستوى ديال l'entrée اللي شفتوا معايا فيه يعني ثلاثة ديال les entrées على الجرده، وكذلك شفتوا معايا غرفة وشفتوا معايا الصالون المغربي، زائد هذاك ال séjour اللي فيه ديك ال cheminée التقليدية الواعره اللي خدامه بطبيعة الحال. اذا هنايا تنطلعوا في الدروج، بطبيعة الحال كما قلت لكم كلشي inox. غادي نلقاو بالكو على اليسار. واحد الاطلاله بطبيعة الحال زوينة اللي تطلع على البالكو كامل، على الجرده، وتطل مثلا واحد الطليله اللي زوينه، وكاين اتساع ما بين فيلا وفيلا. بالنسبة لهاد التجزئة هادي، يعني la qualité ممتازة د الخشب، la qualité الصباغه كذلك بيضاء زوينه. هنا تنبداو على اليسار، عندنا toilette و douche vasque، عندنا غرفة اللي فيها جوج واجهات كما تتشوفوا، وكذلك عندنا غرفة كذلك اللي فيها هنايا بلاكار، وكذلك عندنا غرفة الثالثة اللي تتمتاز بهذه الواجهة هذه. مشاهدينا الكرام، هذه الغرفة الثالثة اللي خاصة كما تنقولوا فيها ال dressing، فيها الدوش ديالها كما تتشاهدوا. وكذلك كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، دائما تنبقاو في la qualité ديال البلاتيني، la qualité ممتازه. وعندنا واحد الديكور زويون هنايا للبالكون، كذلك فيه واحد النظرة جميلة جدا كما تشوفوا. هذا بالكون اللي فيه نظره panoramique مفيني على حقو طريقو، والنظرة ديالو زويونه وغزاله. اذا مشاهدينا الكرام، للذكر معلومات اكثر، الناس اللي عاد التحقوا بنا باش شافوا هذا الفيديو هذا، هذه الفيلا هذه مشاهدينا الكرام المساحة ديالها 301 اللي داير عليها السور. عندنا هذا ال coin هذا اللي داير هكا، هو فيه واحد الاطلاله زويونه كما تتشوفوا. وكما نذكر ان مشاهدينا الكرام ان هاد الفيلا هذه فيها 301 المبنيه، اذا 301 اللي مبنية فيها 117. اذا هادشي كامل مشاهدينا الكرام اللي شفتوا معايا، فيلا فاخره في نفس الوقت، فيلا اللي مصنوعة او مخدومة على اليد ماشي سواقيه. وكما شفتوا في الفيديو معايا فيها بزاف المواصفات عالية الجودة و2014، يعني من بداية 2014 انها تبنات ومازال بهاد la qualité ومازال بهاد الجودة مشاهدينا الكرام. اذا تشوفوا معايا السطح كذلك اللي فيه طبيعة الحال la musique، فيه واحد النظرة زوينة كما تشوفوا. la cheminée هنايا المضخه ديالها يعني خدامه وخدامه يعني بجميع التفاصيل ديالها. عندنا هنايا كما تشوفوا يعني السطح هو هذا، عندنا كذلك هنايا الروبيني والمسائل اللي في السطح والضوء وكل شيء يعني مبرونشي. اذا هادو هما التفاصيل ديال هذه الفيلا مشاهدينا الكرام الجميلة جدا، اللي بالثمن طبيعة الحال اللي وعدتكم اننا نقولوا الثمن، وهو الثمن مشاهدينا الكرام اللي قابل للنقاش، الثمن اللي قابل للنقاش بطبيعة الحال، حيث اي produit تنحطوا لكم تنحطوا فيه الثمن اللي قابل للنقاش. الثمن اللي قابل للنقاش هو 260 مليون، وطبيعه الحال قابل للنقاش مشاهدينا الكرام. اذا مساحة 300 301 في الارض، كذلك فيلا ممتازة بمواصفات عالية الجوده، وكذلك هذه الفيلا اللي تتمتاز مشاهدينا الكرام ب la finition، بثلاثة الواجهات، وكذلك بجرده اللي كبيرة ومبني فيها 117. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، كنتم مع عقارات بامكنه، عرض جميل، فيلا جميله، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم لا سوى الناس داخل الوطن لا خارج الوطن.